السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي الطلبة، مرحبا بكم في فيديو جديد. أولا كنعتذر لأنني ما قديتش ندير دي فيديو بالنسبة لامبو سيغ لو سوسيتي، لأنه كيدي ليا وقت بزاف وعندي بزاف تاع الالتزامات اللي ما كتخليش أنني ندير الكور كاملو تاع لامبو سيغ لو سوسيتي. دونك هذاك الشيء علاش إن شاء الله في هذا الفيديو هذا غنشوفوا واحد لا كوريكسيون ليكزامان تاع الفيسكاليتي دونتربريز اللي هو سو فورم دان QCM. دونك غنشوفوا البارتي تاع التيفيا اللي كنا شفناها في لي كور، وكذلك غنشوفوا البارتي تاع لامبو سيغ لو سوسيتي. دونك اين فوا غتكون عندك غير واحد الفكره مبسطه على لامبو سيغ لو سوسيتي وكيفاش كنديروا كنحسبوا لياس، ان شاء الله راك غادي تكون فاهم مزيان كيفاش غادي نخدموا ليكزامان. دونك سواء كنتي فاهم لامبو سيغ لو سوسيتي ولا لا، ان شاء الله غنحاول في هاد لا فيديو هادي نذكر اهم النقاط اللي ضروري خاصنا نكونوا ضابطينها وفاهمينها في لامبو سيغ لو سوسيتي وفي الفيسكاليتي اون جينيرال. دونك ان شاء الله نبداو على بركه الله. كل ما عليكم انكم تركزوا معايا ويلا نبداو على بركه الله. دونك اولا نبداو بالنسبه للدوسي تاع لا تيفيا هي الاولى. دونك نقراو ليكزيرسيس ديالنا اللي هو قال لك ان ماروكان ريزيدون à l'étranger souhaite construire une mosquée dans sa ville natale بجد. Le traitement fiscal de cette opération en matière de TVA est. دونك هذا واحد السيد اللي هو مغربي ساكن في المغرب بغى يبني واحد الجامع اون موسكي في في المدينه تاع بجال. دونك شنو هو لو تريتمون فيسكال؟ واش اوبليغاتوارمون امبوزابل ولا اكزونيري سون دروا ديدكسيون ولا اكزونيري افيك دروا ديدكسيون ولا اورشون ولا امبوسيبل دو جوجي. دونك حنا كنا شفنا هاد لي تريتمون هادو في لا تيفيا وقلنا بان الناس فاش كيبغيو يبنيو دي موسكي دونك الدوله كتشجع الناس هادو انهم يبنيو هاد لي موسكي تبعا لان الدوله مسلمه، فبالتالي هاد لي زوبيراسيون هادو تيكونوا اكزونيري افيك دروا ا ديدكسيون. دونك لا كونستركسيون دي موسكي سي اون اوبيراسيون اللي هي اكزونيري افيك دروا ا ديدكسيون. دونك لا بون ريبونس ولا ريبونس اللي هي جوست اللي هي سي. نمشيو للكاستيون الثانيه. مسيو عيسى est un vétérinaire installé dans la région de Bni Mellal. Elle possède de 4 appartements meublés qu'il loue dans la ville d'Azilel. Le traitement fiscal de l'activité de vétérinaire en matière de TVA est. Donc c'est ça هو واحد الفيترينير طبيب بيطري اللي عنده واحد 4 ابارتمون مeublés اللي كيكريهم، ولكن ركزوا مزيان انا في التمرين ما قلناش شنو هو التريتمون فيسكال تاع هذوك لي زابارتمون موبلي، ولكن قلنا شنو هو التريتمون فيسكال بالنسبه لاكتيفيتي تاع الفيترينير. دونك هنا راه كاين واحد شويه الارتباك حينتاش ذكرتنا جوج المعلومات وحنا نشوفوا اشنو اللي بغات بالضبط. دونك بغات لو تريتمون فيسكال تاع الفيترينير ماشي تاع لي زابارتمون موبلي. دونك وحنا قلنا بانه لي فيترينير سو سون دي داخل في لو شون تاع les professions libérales. Donc les professions libérales ce sont des opérations imposables. Donc qui est imposable à la TVA au taux de 10%, imposable à la TVA au taux de 20% ou la hors champ ou la exonéré avec droit à déduction ou la exonéré sans droit à déduction. Donc حنا غادي نختاروا A ولا B حيت هما les opérations تاع لي بروفيسيون ليبرال سون دي اوبيراسيون اللي هما امبوزابل. ولكن بقانا دابا المشكل في لوطو. بالنسبه للوطو قلنا بانه لي اوبيراسيون ليبرال لي بروفيسيون ليبرال لوطو ديالهم هو 10% و افيك دروا ديدكسيون. دونك اوتوماتيكمون لا بون ريبونس هي ا. نمشيو للسؤال الثالث. قال لك خنيفره كول est un centre d'appel installé sur Khnéfra qui traduit les réclamations des clients au profit de la société espagnole Spain Telecom. Le traitement fiscal de cette activité en matière de TVA est. Donc خنيفرة واحد سنتر دابيل اللي هو كاين في خنيفرة ولكن كيدير لا ريكلاماسيون تاع لي كليون اللي هما في الاسبان. دونك بحال هذا واحد السيرفيس اللي كنديرو في المغرب ولكن على الاكسبورطاسيون. دونك واحد السيرفيس اللي كيدار في المغرب ولكن لوبجيكتيف ديالو برات المغرب. دونك هذه سي اون اكسبورطاسيون. وحنا اشنو قلنا بالنسبه لي زوبيراسيون تاع لي اكسبورطاسيون؟ قلنا اي حاجه كتاكسبورطا راها اكزونيري افيك دروا ا ديدكسيون. دونك l'exportation d'un service c'est une exonérée avec droit à déduction. Donc la réponse c'est C. Donc بحال l'exportation d'un bien بحال l'exportation d'un service. Donc c'est exonéré avec droit à déduction c'est C. نمشيو للكاستيون الرابعه اللي قال لك مسيو عدنان est un pédiatre. Son activité est. دونك هاد مسيو عدنان اللي هو واحد الطبيب
تاع الاطفال، طب الاطفال. لاكتيفيتي ميديكال، حنا اشنو قلنا بانه بالنسبه للاطباء ما كيدخلوش مع لي بروفيسيون ليبرال، ماشي بحال الكونطابل والنوطير والفيتيرينير، وانما هما عندهم كاتيجوري ديالهم بوحدهم اللي هما اكزونيري سون دروا ديديكسيون. علاش اكزونيري؟ هذاك لو سيرفيس اللي كيعطينا الطبيب راه ما داخلاش في التيفيا. علاش؟ حيت الا دخلت في التيفيا غادي تبقى مع المواطن غالي. هذاك الشيء علاش لي زوبيراسيون اللي كيعطينا الطبيب راهم اكزونيري بلا تيفيا، وسون دروا ديديكسيون ما عندوش الحق انه يسترجعهم. عفاكم ردوا البال لي كاركتيرستيك ولا لي زاكتيفيتي ميديكال دان كاركتير ميديكال بحال الطبيب، بالنسبه كذلك بالنسبه للساج فام، كذلك بالنسبه لي زوبيتو بريفي، هادو كاملين ا كاركتير ميديكال كلهم اكزونيري سون دروا ديديكسيون. دونك لا ريبونس جوست سي بي. نمشيو دابا الكيسيون الخامسه. قال لك مسيو ابراهيم est un exploitant agricole et ça donne également une négoce des moutons. Le traitement fiscal de ces deux opérations en matière de la TVA. Donc قلنا بالنسبه لي زوبيراسيون اغريكول بالنسبه للفلاحه هي واحد لاكتيفيتي سواء كانت تاع الخضره ولا كذلك بالنسبه لي موطون تاع ولا بالنسبه لي موطون كذلك ديال الحواله، هادو كلهم كاركتيرستيك كاركتير اغريكول. دونك راهم كاملين اللي هما اور شون دابليكاسيون ما داخلينش اصلا في لو شون. دونك لا ريبونس جوست سي دي. نمشيو دابا لا كيسيون 6 اللي هو قال لك lesquelles de ces opérations peuvent faire l'objet d'une option à imposition à la TVA. دونك شكون من هاد لي زوبيراسيون اللي غيذكروا دابا اللي هما A B C D E اللي هما عندهم الحق انهم يكونوا امبوزابل باغ اوبسيون. دونك نمشيو الاولى لي بروفيسيون ليبرال نو، دونك هادو ما عندهمش الحق يكونوا باغ اوبسيون حيت هما اصلا obligatoirement imposable. نمشيو بالنسبه بي لي زيكسبورتاتور دو بيان اي سيرفيس. دونك وي لي بالنسبه لي زيكسبورتاسيون راهم اكزونيري افيك دروا ديديكسيون وعندهم الحق هما يوليو امبوزابل الا بغاو. دونك لا ريبونس بي راها صحيحه، لي زيكسبورتاتور راه صحيح عندها الحق تولي باغ اوبسيون. بالنسبه لي فابريكون اي لي بريستاتير سيرفيس دون لو شيفر دافير انويل اي سوبيريور ا 500,000 درهم. دونك بالنسبه لي فابريكون لي بريستاتير سيرفيس فاش كيكون الشيفر دافير ديالهم قل من 500,000 درهم كيكونوا اكزونيري سون دروا ديديكسيون وعندهم الحق تاع يكونوا باغ اوبسيون. ولكن الا لاحظتوا هنا راه هذه سوبيريور ماشي انفيريور، دونك سي لا فيها لو بييج. دونك نمشيو للدي. بالنسبه لي زونتربرونور دو ترافو ايموبيلي نو، بالنسبه لي زونتربرونور تاع لي ترافو ايموبيلي راهم obligatoirement imposable ou impossible de juger non. Donc la réponse juste c'est B. Les exportateurs وفي الحالة C كون بغات تكون صحيحة خاصها تكون inférieur ou égal à 500,000 درهم ماشي supérieur. نمشيو لا كيسيون 7 بالنسبة لو في جينيراتور دو لا تيفيا اي. شنو هو التعريف تاع لو في جينيراتور دو لا تيفيا؟ وإلا رجعتو مزيان الكود ذكرناها بكل بساطة بأنه هو ليفينمون كي دون لا نيسونس على كريونس دو فيسكال. إمتى كتولي الدولة كتسالنا؟ وإلا ذكرتو مزيان كتولي لونتربريز كتسالها الدوله فاش كتكون خلصات الفورنيسور ديالها وتخلصات مع لي كليون ديالها. دونك هذه غير مراجعه باش تذكروا مزيان فين ذكرناها. ودونك لا ريبونس جوست سي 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 ليفينمون كي دون لا نيسونس à la créance fiscale. بالنسبه لا كيستيون تامنه dans la région des débits dans le régime de débit pardon le fait générateur de TVA est constitué par. في الحاله الا ذكرتو مزيان بالنسبه لي كا بارتيكولير تاع في جينيراتور عندنا الكا دو كيسمون والكا دو ديبي. الكا دو ديبي بكل بساطه هو ان عندنا الحق واخا اننا نكونوا بعنا بالكريدي اللي كيكون عند كيلكو زونتربريز كتكون عندهم هذا لافونتاج هذا كنكونوا كنثيقوا فيهم. وإلا عقلتو مزيان كنعطينا ليكزامبل تاع لي فارماسيان اللي كيكون شادين لا ريجون كامله، هادو واخا كيبيعوا بالكريدي عندهم الحق انهم يديكلاغيوها واخا ما انكيسونهاش ريال، واخا ما شدوش فلوس في يديهم. دونك واش هو لونكيسمون توتال او بارسيل دو بري دو مارشانديز؟ دونك نو راه ماشي لونكيسمون، راه حنا كنبيعو بالكريدي باقي ما شديناش هذوك الفلوس. واش لانسكريبسيون دو مونطون كونسيرني او ديبي دان اكونت؟ وي سي سا كنقيدو هذاك لو مونطون اون ديبي، يعني حنا باقي ما شديناش ولكن واخا هكا كنقيدوه وكنديكلاغيو به بحال الا حنا راه شديناه. دونك بي الي جوست. La livraison de la marchandise, non. L'encaissement de prix, l'encaissement partiel du prix des marchandises, non. Les quatre réponses sont juste non. Donc, la question, je pense, il y a la question B, il y a la correcte. نمشيو للكيستيون 9 اللي هو قال لك لو في جينيراتور lors d'une livraison à soi-même
des biens immobiliers est constitué par. دونك بالنسبه فاش كنكونوا في لو كا تاع لا ليفريزون ا سوا ميم باغ اكزومبل فاش كنت تكون الشركه تتبني لراسها دونك بتبني واحد لاكاف ليها هي نيت في هذه الحاله هذا امتى كان عندها الحق انها امتى كتولي الدوله كتسالها وامتى خاصها ديكلاري التفيه واش في لي دوبي دو طرافو نو واش في لاشيفمون دي طرافو وي دونك حتى كتسالي لي طرافو ديالها كاملين عاد كتجمع لي فاكتور عاد كتشوف شحال التفيه اللي خاصها تفيرسي للدوله ماشي في الديبي وانما لاشيفمون سيتادير لا فين wesh la date d'arrivée de la marchandise au lieu des travaux non impossible de juger non le jour de paiement de tous les travaux effectués non donc حتى كتسالي يا ذكرتو مزيان راه ذكرناه في الكور حتى كتسالي فاش كتكون كدير في لا ليفريزون سوامي حتى كتسالي لي طرافو ديالك كاملين عاد كتولي خاصك اوبليجي عليك انك تفيرسي هذاك لو مونطون تاع التفيه للتريزور بوبليك دونك بالنسبه لا كاستيون 10. Une entreprise marocaine installée à Bni Mellal dont le prorata de déduction est de 100%. Donc, l'entreprise a les opérations d'IRM Kamlin obligatoirement imposables. Donc, l'entreprise procède en octobre 2019 à la cession d'un bâtiment acquis en décembre 2015. Donc, باعت واحد باتيمون في 2019 اللي كانت شراتو في 2015 بالبري اللي هو 4,325,400 درهم او طاكس والبري دو سيسيون باش باعت هو 5,325,000 درهم والمونطون ديال التيفيا فيرسي اي دونك حنا في هذا لو كا هذا عندنا لا سيسيون ديال ليموبيليزاسيون دونك الا عقلتو مزيان كنشوفوا لوكا امتى شرينا واش قبل من 2013 ولا بعد من 2013 دونك هنا قلنا ان باتيمون اكيز اون ديسمبر 2015 دونك شرينا من بعد 2013 دونك لا دوغي تاع لامورتيسمون هي 10 سنين دونك كيفاش غنديروا تنحسبوا هذا لو مونطون هذا بكل بساطه كنمشيو لو مونطون تاع لا فونت لو بري داكيزيسيون باردون كنمشيو كنشوفوا بشحال شرينا هذاك لو مونطون دونك هاد المونطون هذا الباتيمون هذا شرينا ب 4,325,400 سي سا ها يعطيناها كامله غادي نضربوها في 20% علاش ضربنا في 20% اللي هو لوطو غنضربوها في 20% اللي هو لوطو تاع التافيه دونك عندنا اور تاكس غنضربوها في 20% باش نعرفوا شحال المونطون تاع التافيه ديالنا دونك فاش غادي نضربوا هاد لو مونطون في 20% هذا هو لو مونطون اللي عندنا الحق اننا نسترجعوه كون هذاك الباتيمون بقى عندنا 10 سنين ولكن حنا هذا لو مونطون هذا شرينا في 2015 وبعنا في 2019 يعني ضرب عندنا 2015 و16 و17 و18 و19 ضرب عندنا 5 سنين ولكن هذيك 5 سنين اللي بقات بحال ما استعملناهاش بعنا فيها دونك خاصنا نرجعوا للدوله الفلوس تاع هذاك لو مونطون اللي ما استعملناش في هذاك الباتيمون ل 5 سنين دونك كنشدوا لو مونطون اللي هو 4,325,400 باردون انا هنا نسيت ربحها دونك 4,325,400 في 20% باش نعرفوا شحال التيفيا في 5 على 3 حيت في 5 على 10 حيت حنا استعملنا 5 سنين وبقات 5 سنين اخرى دونك هي 50 من اصل 10 دونك غادي تخرج لنا اوتوماتيكمون 432,540 دونك هي اوتوماتيكمون هي لا ريبونس بي اكزاكتومون خرجت لينا لاصقه دونك هكا كنحسبوا لو مونطون تاع التيفيا ا ريفيرسي نمشيو دابا لواحد لونتربريز اللي سميتها كسينا une société installée à Bni Mellal il fabrique et commercialise des produits de beauté bien-être parmi ces produits certains sont imposables à la TVA d'autres exonérés sans droit à déduction une partie de sa production est destinée à l'exportation elle dispose aussi de 3 immeubles qu'elle loue à l'état nu donc في 2018 son chiffre d'affaires est composé comme suite دونك هاد لونتربريز اللي سميتها كزينا عندها بزاف لي زوبيراسيون عندها لي زوبيراسيون اللي هما كتبيعوا طاكسابل ب 20% عندهم دي زوبيراسيون اللي هما طاكسابل ب 10% عندهم دي زوبيراسيون على الاكسبورطاسيون عندهم دي فونت اكزونيري سون دروا ديدكسيون وعندك هذاك دي زيموبل اللي هما اور شون دابليكاسيون دونك هاد لونتربريز كدير بزاف لي زاكتيفيتي باش نعرفوا شحال هو لو مونطون تاع تي في ريكوبيرابل خاصنا ضروري نحسبوا البروغاتا دونك لا فورمول تاع البروغاتا اللي هي لي زوبيراسيون اوبليغاتوارمون امبوزابل كنزيدو عليهم لي زوبيراسيون اكزونيري افيك دروا ديدكسيون زائد لي زوبيراسيون اللي هما في ريجيم سسبونسيف دونك نيميراتور كاملو كنهزوه بلي مونطون اون تي تي سي هي مكتوبه هنا داك المونطون كامل اللي كيخرجنا الفوق كنعاودو نحطوه لتحت اللي هو النيميراتور وكنزيدو عليه
لي زيكزونيراسيون لو مونطون تاع اللي هو اكزونيري سون دروا ديدكسيون، وكنزيدو اللي هما او شون دابليكاسيون. وهي الملاحظه انه في الدينوميراتور ديما كنخدموا بلي مونطون اور تاكس. دونك نمشيو بالنسبه للحاله الاولى، عندنا دي فونت دو برودوي تاكسابل ب 20%. دونك غادي نهزو الشيفر دافير ديالنا اللي هو 8 مليون و275 الف درهم، ها هو تماما، غنضربوه في 1.2. علاش؟ حيتاش هذاك لو مونطون اور تاكس وحنا بغينا نرجعوه تي تي سي، يعني غنضربوه في 1.2. غادي نزيدو عليه كذلك لي فونت تاع البرودوي تاكسابل 10% اللي هو 4 مليون و210 الف، غادي نضربوه في 1.1. علاش؟ حيتاش هذا المونطون اور تاكس وحنا بغينا نرجعوه تي تي سي، والمونطون تاع التي في هو 10%. دونك اوتوماتيكمون في 1.1. ونمشيو بالنسبه لي فونت تاع دي برودوي الاكسبورطاسيون. دونك هادو دي اوبيراسيون اللي هما اكزونيري افيك دروا ديدكسيون ولكن اون نو تاكس. دونك كنشدو هاد 100 مليون و200 الف درهم كنضربوه في 1.2. دونك الا ما عطاونا والو راه لو طو نورمال هو 20%. دونك غادي نضربوه في 1.2 باش يخرج لنا تي تي سي. دونك فاش كنجمع هاد المونطو هذا كاملو هو النيميراتور اللي غادي يخرج لنا مليون لا باردون 16 مليون و 1000 درهم. دونك هذاك النيميراتور كامل غادي يخرج لنا 16 مليون و 1000 درهم. غادي نحطوه هو نفسه لتحت، ها هو تماما هو 16 مليون، وغادي نزيدو عليه لي مونطون اللي هما اكزونيري سون دروا ديدكسيون اللي هما عندنا حنا اللي هو 825 الف درهم. غادي نهزو كيف ما هو نحطوه حيتاش كنخدموا في المقام بلي مونطون اون اور تاكس. دونك ما غادي نغيروا فيه والو. وفي الاخير بالنسبه للوايي دي زيموبل نوي، دونك كنكري واحد المحل اللي هو فارغ يعني ما مجهز، كنهزو كذلك نفس المونطون 350 الف درهم كنحطوها كما هي، ما كنضربوا لا تي في لا والو حيتاش هو اور تاكس وحنا محتاجين فقط لي مونطون اور تاكس في الدينيميراتور. كاين اللي غادي يسولني علاش ما استعملناش هاد لي مونطون هادو بالنسبه لي برودوي cession d'immobilisation ou les indemnités d'assurance. Donc ce sont des opérations à caractère exceptionnel. مثلا حنا هاد l'entreprise هذيك زينه l'exploitation ديالها هي la commercialisation des biens des produits de beauté، ماشي هذا هو l'activité ديالها. اما هنا في واحد الاستثناء واحد المره باعت واحد ليموبيليزاسيون ديالها. دونك هاد لي موبيليزاسيون اللي بعت ا كاركتير اكسبسيونيل كتبيعوها فقط مره في شحال. دونك هادشي علاش ما كيدخلش في البروغاطا حيتاش ماشي هادي هي لاكتيفيتي ديالها. وكذلك بالنسبه لي زانديميتي داسيغونس روسي ما كيدخلوش في البروغاطا. دونك هادي قاعده. دونك اوتوماتيكمون اون فوا غادي نحسبوا هاد العجب هذا كامل غادي تخرج لنا 93.159 ولا درنا ماجوراسيون هي 93.16%. ودونك اوتوماتيكمون بالنسبه لي ريبونس ما كايناش 93.16 كاينه 93.9. دونك سي اوكون ريبونس ما خرجت لينا حتى شي وحده. نمشيو دابا لا كيسيون 12 اللي هو قال لك في 15 اكتوبر 2018 لا سوسيتي Xena a perdu un lot de produits suite à un incendie intervenu dans l'un de ses entrepôts. Le coût de revient est estimé à 300 000 dirhams hors taxes. Un procès verbal constatant l'incendie a été établi par les sapeurs-pompiers dans ce cas. Donc هنا في 15 اكتوبر 2019 هذيك لا سوسيتي Xena وقع واحد الحريق والقيمه تاع في واحد لونتروبور ديالها في واحد المقر ولا ماغازان ديالها. دونك القيمه تاع هذاك لونتروبور اللي هو 300 الف درهم. دونك في هذه الحاله هذه فاش الى رجعت مزيان في الكا تاع لا ريغولاريزاسيون تاع التيفيا امتى الا كان واحد الحريق وكان نون جوستيفي راه حنا كنرجعوا للدوله المونطون تاع التيفيا كاملو. ولكن في هذه الحاله هذه الا مشينا مزيان غادي نلقاو بانه il était constatant par l'incident a été établi par les sapeurs pompiers. دونك هنا هاد لو مونطون هذا ولا هاد الحريق هذا اللي وقع il était justifié. Donc c'est un incendie justifié par la présence des pompiers. Donc هنا راه جاو البومبيه وقيدوا بلا نيت راه كاين واحد الحريق اكسيتيرا. دونك هنا هاد لا ريغولاريزاسيون ولا هاد لانسوندي اللي وقع هاد الحريق راه جيستيفيا. دونك اوتوماتيكمون عندنا الحق اننا نريكوبيرو هذيك تيفيا. فبالتالي كون كانت هاد الحريق هذا نون جوستيفي غادي نضيعوا فيها. اما هنا لو مونطون دو ريغولاريزاسيون اللي هو 300 الف درهم
المونطون او طاكس ديالنا في 20% في التيفيا. دونك 60000 درهم هذا المونطون هذا عندنا الحق اننا نسترجعوه. علاش؟ حيت هذاك لو مونطون تاع لونتروبور ديالنا il était justifié، حضروا لي بومبي وقيدوا المحضر اكسيتيرا، دونك عندنا الحق اننا نسترجعوه. فبالتالي لو مونطون تاع التيفيا ريكوبيرابل، لا ريغولاريزاسيون ديالها غتكون هي 60000 درهم. ولكن هنا لو مونطون ما كاينش 60000 درهم، دونك اوتوماتيكمون aucune réponse aucune régularisation ne s'impose. ما غادي نديرو حتى شي ريغولاريزاسيون. دونك هذا المونطون هذا كامل عندنا الحق اننا نسترجعوه. علاش؟ حيتاش الحريق il était justifié. نمشيو للكاستيون 13 اللي هو قال لك au cours du mois de décembre 2019 une entreprise industrielle a payé en espèces son fournisseur Alpha les montants relatifs des achats de marchandises imposables au taux normal اللي هو 20%. واحد الفورنيسور اللي سميتو اللي تقدينا من عنده من الفورنيسور الفا، تقدينا هاد لي مونطو هادو كاملو باغ جور او باغ اسبيس. دونك هذا هو المشكل، انه كاملين كانوا باغ اسبيس وكاملين تقديناو في نفس النهار. دونك الا مشينا في 2 شهر 12 2019 تقدينا 2000 درهم ومن بعد 58 درهم ومن بعد 700 درهم. دونك الا عقلت مزيان بالنسبه لي زاشا باغ جور او باغ فورنيسور خاصهم ما يفوتوش 5000 درهم. ولكن بالنسبه للنهار الاول راه حنا فتناه، دونك الا جمعنا هاد لي مونطون هادو كاملين غادي نخرجوا في 3550 درهم. دونك بالنسبه للنهار الثالث نهار 3 8 15 23 نفس الطريقه، يعني غادي نجمعوا لي مونطون كاملين اللي خلصنا هذوك النهار. دونك في النهار الاول لا توتاليتي تاع لي زاشا او تي تي سي هو 3550. بالنسبه للنهار 3 في شهر 12 هو 8400، نهار 8 هو 5100، ونهار 15 هو 10000 درهم، ونهار 23 هو 3100 درهم. دونك حنا فقط غير جمعنا شحال لا توتاليتي اللي شرينا كل نهار. دونك الباغي نتاع لي زاشا ديالنا هو 5000 درهم. دونك هنا الا مجينا النهار الاول 2 شهر 12 غادي نلقاو شرينا 3550، دونك ما فتناش 5000 درهم. دونك باش نعرفوا شحال تيفيا ريكوبيرابل اللي هو غادي تكون، غنشدو لو مونطون ديالنا 3550 درهم غادي نقسموها على 1.2. علاش؟ باش يخرجنا المونطون او طاكس. دونك فاش غادي يخرجنا المونطون او طاكس غادي نضربو في 20% باش نشوفوا شحال تيفيا ريكوبيرابل. دونك هاد التيفيا هذه كامله اللي هي 591.66 درهم كامل عندنا الحق اننا نسترجعوها. الا مشينا نهار 3 في شهر 12 لا توتاليتي تاع لي زاش ديالنا هو 8400 درهم. هنا فتنا الباغي نتاع 5000 درهم، فبالتالي غادي نهزو غير 5000 درهم. دونك 5000 درهم اللي غادي نهزوها من اصل 8400 حيت فتنا الباغيم ديالنا اللي هو 5000. غادي نقسموها على 1.2 ونضربوها في 20%. دونك غنقسموا على 1.2 باش تخرجنا في الاو تاكس، والاو تاكس نضربوه في 20% باش نعرفوا شحال التيفيا. دونك اللي عندنا الحق اننا نسترجعوه هو فقط 833.3 درهم. بالنسبه سميتو النهار الثالث اللي هو 8 في شهر 12 2019 عندنا لي زاشا ديالنا هو 5100 درهم. دونك هنا 5100 درهم فتنا 5000، دونك غادي نهزو فقط 5000 درهم. بنفس الطريقه غادي نقسموها على 1.2 نضربوه في 20%. دونك عندنا الحق نسترجعو تاع تيفيا فقط 833.3 درهم. بنفس الطريقه الا مشينا المونطون اللي هو تاع نهار 15 شهر 2 شرينا 10000 تاع السلعه. دونك 10000 فتنا 5000، دونك غادي نهزو فقط 5000 درهم. بنفس الطريقه مقسوم على 1.2 في 20% غتخرجنا هي 833.3. الا مشينا النهار الاخير 23 في شهر 12 شرينا 3100 درهم تاع السلعه وخلصناها باغ اسبيس. دونك هنا ما فتناش الباريم ديالنا، دونك غادي نهزو هذاك المونطون كامل 3100 درهم غادي نضربوه في واحد نقسموه على 1.2 باردون باش يخرجنا في الاو تاكس، والاو تاكس نضربوه في 20% باش نعرفوا شحال المونطون تاع التيفيا. دونك هنا عندنا الحق نسترجع على توتاليتي تاع التيفيا اللي هي 516.66 درهم. دونك الا جمعنا هاد التيفيا كامل تاع لو موا 12 كاملو غادي تخرج لينا 3608.22. دونك هذا هو لو مونطون اللي عندنا الحق اننا نسترجعوه. وإلا مشينا لي ريبونس ديالنا فبالتالي ما كاين حتى شي ريبونس اللي فيها 3608، كاينه فقط هنا كاينه غير 5000 اللي قريب عليها. دونك هنا حتى شي ريبونس ما صحيحه، دونك ما غادي نكوشيو على حتى شي ريبونس حيتاش متوحده في هادو ما صحيحه. دونك غادي نخليو الكاستيون 13 خاويه. نمشيو للكاستيون 14 اللي هو
في 15 اكتوبر 2019 لا سوسيتي ديالنا a perdu un produit de suite à un incendie. دونك نفس لا ريبونس اللي كنا شفنا قبيله نفسها تعاودت في هاد لي كيستيون هادي. واشنو قلنا؟ aucune régularisation ne s'impose حينتاش هاد الحريق هذا il était justifié، يعني ما كاين حتى شي مشكل. غادي عندنا الحق انا نسترجعوا هذيك لا تيفيا كامله حينتاش هذاك الحريق راه جيستيفيا بالحضور تاع رجال الاطفاء. Donc, monsieur le question 15, parmi les éléments exclus de l'assiette de la TVA, on trouve من بين الاشياء اللي كنقصوهم من هذاك المونطو اور تاكس. دونك الا رجعتوا للكور غادي نلقاو بان كنقصوا لي 3 زير كاملين، كنقصوا لي غوميز، كنقصوا لي ريستورن، وكذلك لي غابي. هادو كاملين كيتنقصوا ما كيتزادوش في المونطو اور تاكس. باش نلقاو هذاك المونطون اور تاكس اللي هو كنضربو في تيفيا، الا كان شي غوميز كنقصوه، كان ريستورون كنقصوه، كان لو غابي كنقصوه. بالنسبه لدي لي كومبليمون بايي بار لاشيتور ا لوكازيون دي ريفيزيون دي بري. باغ اكزومبل فاش كنعاود نراجع لو بري وكنلقى بانني نقص لك واحد الدرهم، واحد 100 درهم باردون، هذيك 100 درهم راه كتزاد. ولكن في هاد الكيسيون هادي قال لك شنو هما لي زيليمون اللي اكسكلو، يعني اللي كيتنقصوا. دونك الغابي غوميز ريستورون كيتنقصوا، ولكن هاد لا ريفيزيون دي بري راه كتزاد، يعني ما غادي نكونشيوش عليها. دونك فقط او بي و سي هما اللي صحاح. نمشيو لكاستيون 16. ان بيان دوكازيون اشتي اوبري دان بارتيكولير اللي القيمه ديالو 20400 درهم تي تي سي est revendue à 30 000 dirhams TTC. La taxe due au TVA de la TVA normale est 2. Donc هنا واحد لو بيان دوكازيون شرينا من عند واحد البارتيكولير القيمه تاع لو بري داشا 20400 درهم تي تي سي وبعناه ب 30000 درهم تي تي سي. شحال هي TVA دو؟ دونك لا TVA دو هي TVA فاكتوري ناقص لا TVA ريكوبيرابل. وحنا اش قلنا TVA فاكتوري هي لو مونطون تاع لي فونت بشحال بعنا. دونك بعنا ب 30000 درهم تي تي سي ها هي، غادي نقسموه على 1.2. علاش قسمناه 1.2؟ باش يخرج لنا شحال المونطون اور تاكس. مورا ما كيخرج لنا المونطون اور تاكس كنضربوه في 20% باش نشوفوا شحال المونطون تاع التيفيا، واللي غادي تخرج لينا هي 5000 درهم. دونك هذه هي التيفيا فاكتوري اللي خاصني نفاسي للدوله. ولكن باش نحسبوا التيفيا ريكوبيرابل اللي هي المونطون داشا شرينا ب 20400 تي تي سي، غادي نقسموا على 1.2 باش يخرج لنا او تاكس ونضربوه في 20% باش نشوفوا شحال التيفيا، وغادي تخرج لنا 3400 درهم. دونك تيفيا فاكتوري ناقص تيفيا ريكوبيرابل اللي هي 5000 ناقص 3400 درهم. دونك تيفيا دو هي 1600 درهم. دونك لا ريبونس سي ا 1600 درهم. دونك بكل بساطه تيفيا فاكتوري بشحال بعنا ناقص تيفيا ريكوبيرابل بشحال شرينا، وكنحسبوا التيفيا ديالنا فقط. نمشيو لا كيستيون الثانيه بالنسبه للدوسي الثاني اللي غادي نشوفوا فيه لياس. دونك بالنسبه للياس لا كيستيون دو سانتيز الكيستيون 17 كتقول سون اسوجيتي اوبليغاتورمون على لياس. شنو هما الناس اللي مفروض عليهم ولا الشركات اللي مفروض عليهم تيفيا؟ كاين لي سوسيتي ان كوليكتيف كومبورتون بارمي لي ممبر دي بيرسون فيزيك. دونك الملاحظه بانه الناس اللي بالنسبه لي سوسيتي ان كوليكتيف اللي كيكونوا لي زاسوسيي ديالها كاملين دي بيرسون فيزيك، يعني اشخاص عاديين بحال لي انا وانت وكاملين. دونك اشخاص عاديين ماشي شركات. دونك كاين شخص عادي يعني لي زاسوسيي ديالها كاملين اشخاص فيزيك عاديين، وكاينين الاشخاص مورال يعني شركه مثلا هي اللي كتصايب واحد الشركه اخرى ولا كتدخل شريك مع ناس اخرين. دونك هنا في لي سوسيتي اون كوليكتيف الا كانت لي ممبر ديالها كاملين ولا لي زاسوسيي ديالهم كاملين دي بيرسون فيزيك راها كتكون اكسكلي. دونك ولكن هنا قال لك شنو في لا كيسيون، قال لك شنو هما لي اوبليغاتور امبوزابل. دونك هنا هاد الاولى سوسيتي اون كوليكتيف راها اكسكلي. دونك ما غاديش نقشيو عليها. نمشيو للكاستيون الثانيه البي لي سوسيتي سيفيل وي سو سون دي سوسيتي اللي هما امبوزابل، لي سوسيتي انونيم وي حتى هما امبوزابل، ولي سوسيتي ا ريسبونسابيلتي ليميتي لي ساغل اوسي سو سون دي سوسيتي امبوزابل. دونك الاستثناء هو لي سوسيتي اون كوليكتيف اللي كيكونوا لي زاسوسيي ديالها ولا لي ممبر ديالها دي بيرسون فيزيك، هذه هي لا كونديسيون. اما الا كانوا دي بيرسون مورال راها امبوزابل. دونك هنا قال لك فيزيك دونك راها اكزونيري. نمشيو للكيسيون 18 قال لك لي établissements publics peuvent être passibles de l'impôt sur les sociétés. Il s'agit obligatoirement بالنسبه لي établissements publics ولا لي établissements المؤسسات اللي كتكون عموميه. في هذه الحاله هذه امتى كتكون مفروض عليها الضريبه؟
باغ اكزومبل شكون اللي مفروض عليه الضريبه؟ سونتر ناسيونال دو لا ريشيرش سيانتيفيك، la Bibliothèque nationale de Royaume, les universités marocaines, ou là, tout dépend de si leur activité a but lucratif. Donc, les conditions, fait les établissements publics qui تفرض عليهم الضريبه، الكونديسيون الاولى هو انه خاص يكون هذاك الشيء اللي كيديروا لاكتيفيتي ديالهم كيربحوا منها. دونك سي اون اكتيفيتي خاصها تكون ابيت لوكراتيف. دونك مثلا الا كان يونيفرسيتي ماروكان راه ما كتفرضش عليهم الضريبه، ولكن الا في واحد العام داروا مثلا واحد لا برونش بوحدها اللي هي ولات بالفلوس، في هذه الحاله هذه غادي يوليو امبوزابل. دونك هذا الشيء هذا كامله مرتبط بالاكتيفيتي الا كانت امبوزابل ولا. دونك لا ريبونس سي دي. نمشيو لكاستيون 19. auto spécial de la cotisation minimale fixée à 0,25% et reversée aux entreprises effectuant des ventes portant sur. دونك في الحاله فاش كتكون لونتربريز ليس ديالها ولا ليس اللي غادي تخلص اللي هو مثلا خرج نيجاتيف، فبالتالي فاش كيخرج نيجاتيف واخا هذاك الريزولطا ديالها خرج نيجاتيف كتخلص واحد الكوتيزاسيون مينيمال. وبالنسبه لكلكو برودوي اللي هو احنا غادي نشوفهم كيفاش كنحسبوا لا كوتيزاسيون مينيمال تاع كلكو برودوي، كنطبقوا عليها لو طو تاع 0.25%. شنو هما هاد لي برودوي باش نراجعوا مزيان؟ اولا كاين لي برودوي بترولي بحال الغازوال، هادو كاملين كتطبق عليهم 0.25%. لي برودوي بترولي لو غاز لا بور الزبده، كذلك بالنسبه للويل الزيت، بالنسبه للسكر، بالنسبه لافارين، بالنسبه للماء، الضوء، هادو كاملين دي زوبيراسيون اللي لوطو ديالهم تاع لا كوتيزاسيون مينيمال هو 25%. دونك بالنسبه لهاد لا ريبونس اللي هي ا لي برودوي بتروليي وي كتطبق على 25%، لو الكتريسيتي وي كتطبق عليها 25%، لي بواسون غازوز دي صودا نو، لا فارين وي. دونك ا بي و دي هادو كاملين لوطو تاع لا كوتيزاسيون مينيمال ديالهم 0.25%. نمشيو لكاستيون 20 اللي قال لك لو طون نورمال دو كوتيزاسيون مينيمال او تيتر دو ليس سولون لا لوا فينانس 2019 اي. دونك الملاحظه انه هاد ليكزام هذا اللي خدامين فيه حنا دابا تاع سنه 2019، وسنه 2019 لو طو تاع لا كوتيزاسيون مينيمال كان هو 0.75%، ولو طو سبيسيفيك تاع هادوك لي برودوي اللي شفنا قبيله مثلا تاع الفارين، السكر، لابور اكسيتيرا كانت هو 0.25%. ولكن بالنسبه لهاد الحاله العام هذا اللي هو 2020 لي طو تبدلوا، لو طو دو لا كوتيزاسيون مينيمال ولا 0.5%، ولو طو سبيسيفيك بقى ثابت ما تغير فيه والو ولا بقى 0.25. وبالنسبه لي بروفيسيون ليبرال لو طو ديالهم هو 6%. اوكي، غير باش ناخذ بعين الاعتبار ونفهموا اشنو واقع ما بين 2019 و 2020. دونك الا مشينا لهاد لوكا هذا، الا مشينا لهاد السؤال هذا قال لك شنو هو لو طو تاع الكوتيزاسيون مينيمال بالنسبه لسنه 2019، راه حنا غادي نكوش لو طو دو لا كوتيزاسيون مينيمال راه هو 0.75%. دونك لا ريبونس سي. ولكن كون طلبوا منا مثلا تاع 2020 راه حنا خاصنا نكوشيو على 0.5%. نمشيو لكاستيون 21 قال لك ليكزونيراسيون دو لا كوتيزاسيون مينيمال بور لي سوسيتي سوميز ا ليس اي ابليكي بوندون. دونك فاش كتكون واحد الشركه، ماشي اي شركه اون فوا كتبدا كتطبق عليها هذيك لا كوتيزاسيون مينيمال، وانما في بعض الاحيان فاش كتكون شركه يلاه بدات كتكون اكزونيري من هذيك لا كوتيزاسيون مينيمال. باغ اكزومبل الا خرج الريزولطا كونطابل ديالها نيجاتيف راه ما كتخلص والو، دونك كنعطي واحد الاعفاء. ولكن هذاك الاعفاء امتى؟ غير باش نشرح لكم انه اون فوا كتكون لونتربريز بحال دارت لا كونستيتيسيون كتكون 60 شهر سويفي لا كونستيتيسيون دو لا سوسيتي، كتكون معفيه من الكوتيزاسيون مينيمال 60 شهر ابتداء من لا كونستيتيسيون، من نهار بدات، من نهار صايبات هذيك لونتربريز ديالها ولا هذيك لا سوسيتي. ولكن كذلك كتعفى 36 شهر الاولاني à partir au début d'exploitation، حيتاش ماشي ديما اون فوا كدير لونتربريز لا كونستيتيسيون كدير ليكسبلوطاسيون، هذاك لو ديلي بيناتهم كنعفيوهم من لا كوتيزاسيون مينيمال اللي هو 3000 درهم. مثلا الا خرج الريزولطا ديالها نيجاتيف راه ما كتخلص والو. بحال حنا الدوله كتشجع هاد الناس هادو مثلا واخا كان لو بينيفي الريزولطا ديالهم كونطابل صغير راه ماشي ضروري خاصهم يخلصوا لياس هذيك لا كوتيزاسيون مينيمال. فبالتالي بحال واحد لافونتاج عطاتو الدوله لهاد لي زونتربريز هادو 60 شهر ابتداء من لا كونستيتيسيون و 36 شهر ابتداء من ديبي ديكسبلوطاسيون. دونك رجعوا للسؤال ديالنا،
قلنا 30 شهر سويف على كونستيتيسيون، نو ما كايناش 30. قلنا 60 شهر موا 60 موا لي 60 بروميير موا سويفون لا دات دو ديبي ديكسبلوطاسيون، نو 60 شهر راه ابتداء من لا كونستيتيسيون، دونك بي راها غالطه. قال لك 90 شهر سويفون لا كونستيتيسيون دو سوسيتي، نو ما كايناش 90، دونك نمشيو لدي 36 premiers mois suivant la date de début d'activité. Donc c'est ça 36 ابتداء من la date de début d'activité، من نهار كتبدا l'activité ولا من نهار كتبدا l'exploitation ديالها. Donc la réponse juste c'est D. نمشيو للكاستيون 22 اللي هو قال لك في يناير 2017. La société Beta acheté au prix de 520 000 dirhams hors taxes et soit 24 000 dirhams TTC. Une voiture à son directeur commercial pour les déplacements professionnels, dont les charges on trouve une comptabilisation de dotation, les rois 124 dirhams. Le montant de la charge à réintégrer est 2. Donc, هنا في هاد لوكا هذا فاش كنشري واحد الطوموبيله بالنسبه اللي في هاد لوكا هذا شريناها المدير، ولكن بوغ لو ديبليسون بروفيسيونيل يعني على ود الخدمه. فبالتالي هنا الباغيم اللي هو لو بلافون لو بري داشا اللي حددته لنا الدوله اننا خاصنا ما نفوتوش 300 الف درهم بالنسبه لو مونطون تاع لاشا. ولكن الا رجعنا لهذا التمرين هذا حنا شرينا هذاك لو بري ولا هذاك لو مونطون تاع لا فواتور 624 الف درهم. دونك حنا فتنا الباغيم اللي هو 300 الف درهم، 300 الف درهم اللي هو لو بلافون تي تي سي، ولكن حنا شريناه ب 624. دونك حنا ما احترمناش هذيك لو بلافون اللي حددنا الدوله. دونك هنا غادي نحسبوا لامورتيسمون هي 300 الف درهم في 1 على 5 حيتاش لا دوغي دامورتيسمون هي 5 سنين في ان. دونك تقدروا تضربوا في واحد ولا ما تضربوا حيتاش لامورتيسمون كنحسبوها انويل. دونك لامورتيسمون بالنسبه للبلافون غيعطينا هو 60 الف درهم. نمشيو نحسبوا دابا لامورتيسمون، ولكن بالنسبه لهذا لو مونطون اللي شرينا كنشدوا الكابيتال ديالنا ولا بشحال شرينا اللي هي 624 الف درهم كنضربوها في 1.5 حيتاش لا دوغي دامورتيسمون هي 5 سنين، 1 من اصل 5 في 1 حيتاش لا دوغي هي ان. تقدروا تضربوا في 1 ولا ما تضربوش، غادي تخرج لنا هي 124800 درهم تي تي سي. دونك حنا لامورتيسمون اللي سامحه لينا الدوله اننا نحسبوه ولا لو بلافون ديالو هو 60 الف درهم، ولكن حنا وصلنا ل 124800 درهم. دونك لا ديفيرونس بيناتهم 124800 درهم ناقص 60 الف درهم غادي يخرج لنا هو 64800 درهم. دونك هادو سون دي شارج اللي ما عندناش الحق اننا نسترجعوهم. علاش؟ حيت شفتنا لو بلافون اللي حدث لينا الدوله، فبالتالي هادو سون دي شارج نون ديدكتيبل ما عندناش الحق اننا نسترجعوهم. هذاك الشيء علاش غادي نزيدوهم وغادي تفرض عليهم الضريبه. دونك لا ريبونس سي ا 64800 درهم. نمشيو دابا لكاستيون 23 اللي هو بالنسبه لا سوسيتي اكس واي دبليو وكابيتال اللي هو 2,250,000 درهم. était intégralement libéré en 2016 au service des associés et des intérêts relatifs au compte courant de l'ordre اللي هو 294,000 درهم. Le montant de l'avance au compte courant اللي هو 254,000 درهم. لوطو براتيكي 12% ولكن لوطو ريغلومونتير اللي هو 6%. لو مونطون دي زانتيغي نون ديدوير ا ريانتيغري اي 2. دونك فاش يكونوا المعطيات هادو عندنا كتار وبزاف من الاحسن اننا نحطهم في واحد لو طابلو باش توضح لينا الفكره. دونك اون جينيرال هاد السؤال هذا انه كاينين دي دوني دونتربريز اللي كتعتمد عليهم لونتربريز اللي الكابيتال ديالها هو 2,250,000 درهم ولوطو ريغلومونتير ديالو هو 6%. ولكن في هاد لوكا هذا واحد لاسوسي جاب لينا واحد التسويق. دونك كنا ديجا قرينا بالنسبه للكونطا دو سوسيتي فاش كيجيب لنا شي اسوسي الفلوس قبل ليشيونس كيستحق دي زانتيغي. دونك هنا هاد لي زافونس اللي جاب لينا القيمه ديالهم 2,450,000 درهم. دونك كيف ما كتلاحظوا جاب لينا التسبيق كثر من الكابيتال ديالنا، وهذا الشيء في لا لوا ما يمكنش. علاش؟ حيتاش هذاك المونطو اللي من فوق الكابيتال ما عندناش الحق اننا نسرعوه، وزياده على هذا من غير انه جاب لينا المونطو تاع كبر من الكابيتال ديالنا حتى حنا عطيناه واحد لوطو كثر من اللوطو ريغلومونتير ديالنا. طو ريغلومونتير هو 6%، حنا عطيناه 12%. دونك حنا بحال واحد فتنا البلافون، فتنا الكابيتال وفتنا لوطو ريغلومونتير. دونك باش نعرفوا لو مونطون تاع لي زانتيغي نون ديدكتيبل اللي خاصنا نزيدو كنشدو الكابيتال كنضربوه في لوطو ريغلومونتير اللي هو 6%.
غادي تخرج لينا 135000 درهم. دونك هادو هما لي دوني دونتربريز، هذا هو الماكسيموم اللي خاص تعطي بور دي زانتيغي. ولكن حنا هاد لاسوسي هذا اللي جا عندنا عطيناه الكابيتال لافونس اللي جاب لينا اللي هو 2,450,000 درهم في 12%، حيتاش هذا هو لو طو اللي براتيكينا عليه، حيتاش جبنا الفلوس باغ اكزومبل قبل من الوقت. دونك الا حسبنا هذوك لو مونطون غادي يخرج لينا 294,000 درهم. فبالتالي حنا البلافون ديالنا تاع لي زانتيغي هو 135 وحنا عطيناه 294. دونك لا ديفيرونس بيناتهم 294,000 درهم ناقص 135,000 درهم غادي تخرج لينا 159,000 درهم. دونك هادو سوسون دي شارج اللي هما نون ديديكتيبل. علاش ما عندناش الحق اننا نسترجعوهم؟ حينتاش فتنا البلافون اللي هو 135,000 درهم وفتنا الكابيتال تاع لا سوسيتي هذا، فبالتالي 159,000 درهم. دونك لا ريبونس جوست سي بي. نمشيو بالنسبه لكيستيون 24. قال لك لو ديغريفمون دو لامبو سينيفي. اشنا هو التعريف تاع لو ديغريفمون؟ بكل بساطه لو ديغريفمون هو واحد لا ريدكسيون ولا واحد لا سوبريسيون تاع لي زامبو اكوردي على لادمينستراسيون فيسكال. هو واحد التخفيض ولا مثلا كيلكو زونتربريز كنقصوا لهم شويه من لامبو ا دي ريزون سوسيال ولا ايكونوميك. دونك هذا هو التعريف ديالهم. دونك لا ريبونس جوست سي ا. نمشيو اوتوماتيكمون للكيستيون ديالنا والاخيره اللي هي الكيستيون 25. دونك لا كيستيون 25 دونك بلا ما نقراو هاد المعطيات هادو كاملين تقدروا انكم تقراوهم كاملين، ولكن انا غادي نلخصهم كاملين في سطر واحد. دونك اون جينيرال هاد لونتربريز الكابيتال ديالها 700,000 درهم، الريزولتا كونطابل ديالها 450,000 درهم، لو شيفر دافير 5,450,000 درهم، لي شارج نون ديديكتيبل 300,000 درهم، ولي برودوي نون امبوزابل 70,000 درهم. اللي مطلوب منا انه قال لك حسب لامبو دو سور لا سوسيتي، شحال لامبو اللي غادي تفيرسي لهاد لا سوسيتي للدوله. دونك لا فورمول تاع باش نحسبوا قبل ما نحسبوا اولا لياس خاصنا نحسبوا لو ريزولتا فيسكال نيت اللي هو لو ريزولتا كونطابل كنزيدوا عليه لي شارج نون ديديكتيبل، كنقصوا لي برودوي نون امبوزابل، وكنزيدوا نقصوا الا كان عندنا سي ديفيسيت، الا كانت شي بيرت ولا خساره من العام اللي فات كنقصوها. في هاد لوكا هذا ما عندناش ديفيسيت، دونك اوتوماتيكمون سي زيرو. دونك بكل بساطه كنهزو كنعوضوا لي مونطون ديالنا. ريزولتا كونطابل عندنا 450,000 درهم، لي شارج نون ديدكتيبل 300,000 درهم، ولي برودوي نون امبوزابل 700,000 درهم. دونك اوتوماتيكمون لي ريزولتا فيسكال نيت هو 680,000 درهم. دونك هذا هو الريزولتا فيسكال نيت. دابا هاد الريزولتا فيسكال نيت هو اللي غادي نحتاجوه وغادي نضربوه في واحد لوطو. دونك هاد اللوطو هذا ها هو 680,000 درهم كنضربو في لوطو. دونك هاد لوطو هذا اللي كتكون غالبا محدد الدوله وكيكون غالبا في كاع لي زيكزامان اللي هو 17.5%. دونك للملاحظه انه هاد لوطو هذا بالنسبه لسنه 2019 في سنه 2020 راه تبدل ولا 20%. دونك كنشدو 680,000 درهم وكنضربوه في لوطو المناسب ليها، حيت 680,000 درهم كاين ما بين 300,000 درهم وما بين مليون تاع الدرهم. دونك لوطو هو 17.5 وكنقصوا منه هاد 22,500 اللي هو لو مونطون ادي دويغ اللي كتكون حداه. دونك هاد لي مونطون هادو راهم كيتبدلوا على حساب كل سنه. هاد الشيء فقط بالنسبه لسنه 2019. سنه 2020 راهم تبدلوا وكذلك في كل سنه كيتبدلوا، ردوا البال. دونك كنضربوا هذاك لو مونطون وكنقصوا لو مونطون ادي دويغ اللي حداه. دونك هاد لا ميثود هادي كتسمى لا ميثود رابيد. دونك بلا ما تكثر الحساب ولا بلا ما تدوخ في ليكزامان كتضرب في هذاك لو مونطون وكتنقص هذاك المونطون اللي حداه. سي ان مونطون ادي دويغ واللي كيتعطى في الامتحان. دونك اوتوماتيكمون كتخرج لينا 96,500 درهم. هذا هو لو مونطون اللي خاص هاد لونتربريز هادي جيلاتو اللي خاصها انها تفيرسي للدوله. دونك لا ريبونس جوست سي ا. دونك هذا هو لو مونطون اللي خاص تفيرسي. وهذا كان كل ما يخص لا فيديو تاع هاد الحصه هادي. دونك كيف ما كتشوفوا ليكزامان ماشي صعيب، فقط انك خاص تقرا لي كيسيون مزيان وتحاول ما امكن تشيماتيزي، حيت فاش كتقرا المعلومات كيكونوا كتار بزاف وطوال تقدر انك تلف ولا تاخذ شي مونطون غلط. من الاحسن انكم ديروا داكشي في لي طابلو وان شاء الله ما يكون غير خير. دونك هذا كان كل ما يخص هاد لا فيديو هادو. نتمنى انكم تكونوا فهمتوا مزيان هاد لا كيستيون هادي وهاد ليكزام هذا. الا كان عندكم دي كيستيون خليهم لي في لي كومونتير وان شاء الله غادي نجاوب كلشي. نتمنى انكم تكونوا استفدتوا. دمتم في رعاية الله ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.